Hello. واخيرا واخيرا واخيرا. علاش مده وانت انت باغا تطلعي؟ وانا كنت باغا نتسطى، مايا غادي نتسطى حيت الكاميرا بعدا ياك. ما كنشوفوكش بعدا، ça c'est important، ما كنشوفوكش، حيديها وركي. الحمد لله الحمد لله الحمد لله، c'est bon. شحال عندك؟ 23 انت؟ لا، انا يلاه كملت 25 عام ودخلت 26 عام. OK، 23. المهم. هي هذيك. لا، انا كملت 25 دخلت 26. مزيان مزيان مزيان. واش كديري في حياتك؟ كتقراي؟ كتخدمي؟ ما كديري والو؟ ويلي، انا غادي تشيري عليا ماشي غير بالبانطوفه والصنداله. كاس. المهم انا صراحة كنت خدمت، من بعد تعرفت على واحد السيد. ايوا يا لاله، هاد السيد هذا ال domaine ديالو والخدمة ديالو، المهم ما نقدرش نقولها حيت vraiment حساسه، حيت المهم عرفتي واخا، مع واحد الدولة؟ طلعت معاه. مع الدوله؟ ايوا، شي حاجة احساس ديال بصح. المهم شحال عنده من عام؟ عقلت واحد البنت كانت طلعت معاك. شحال عنده وكانت من عام؟ قالت لي شحال عنده من عام؟ شحال عنده من عام؟ كانت عنده 32 عام، فاش تعرفنا 32 عام. المهم هذا الولد هذا انا كنت كنشوفو في la fac، انا ما كنتش كنعرفو، كنت غير كنشوفو كيقرا مع البنات صحاباتي. المهم كنت كنشوفو غير في la fac. من بعد دازت مده، هو كان المهم خدم من مورا ما لا لا ماشي جدرني. المهم مورا ما دخل stage، المهم داك stage ديال ديك الخدمة اللي غيخدم، المهم جا هضر معايا، صيفط لي في انستغرام، دوينا، وانا في هذاك الوقت صراحة ما كنفكرش في الزواج، بالعكس ما كنفكرش نهائيا في الزواج. امتى وقع المهم هادشي؟ كان واحد امتى وقع هادشي؟ هادشي في الاخر ديال 2023 واقيلا. في الوسط ديال donc 2023. كانت عندك 23 عام. تقريبا، اييه تقريبا. المهم في هذيك الوقيته صيفط ليا، المهم كنا كنهضروا، صافي. المهم لصقني، وداك ال plan ديال النهار الاول بغيت ناوي المعقول، داكشي اللي دار. وانا جاتني bizarre صراحه، قلت يمكن بصح معقول، لازم نعطي راسي فرصه. هادشي اللي قلت، قلت ماشي مشكل، السيد معقول، ظريف، كيعاملني مزيان، كيتهلا، زعما كيجيب لك cadeau، زعما les gestes ديالو كلهم زوينين. صافي. المهم هضر مع mes parents، هضر مع خويا، قال لي هو مع كان كيمشي لل stage، ما كاينش في المدينة اللي حنا فيها، كان كيمشي كيسافر، وكيقول لي غير غادي زعما غادي يجي هو اللي يجي للدار، واخا انا في ذاك الوقت ما كنتش بغيت. ايوا حيت من بعد اشنو طرا، جا للدار واخا انا ما كنتش باغا، حيت شوفي، ما كايناش الدراري ما زعما شوفي شوفي شوفي، ما كايناش ما كنتيش باغا، come on، بغيتي ديريها. انا نقول لك بغيتي تجربي حظك، قولي بغيت نجرب حظي، ماشي. دابا انا لا، دابا انا في ديك الوقيته بالضبط اللي جا هو للدار انا ما كنتش بغيت. هو باش قنعني في ذاك الوقت، حيت انا خويا كان غيسافر لواحد المدينه، حتى هو خدام في ال domaine ديالو، كان غيسافر لواحد المدينة بعيدة وباش نجي صعيب. قال لي لا وخوك وهادي، فهمتي، لعب ليا العاطفه، فهمتي. المهم جا، واصلا هو كان فاجئني، هضر مع مالين الدار، يعني انا ما زعما راه انا السيدة باغيها وكنبغيها وهادي، وبغيت نخطبها باش هادشي يكون رسمي، وانا السيدة باغيها للزواج والحلال، صافي. شحال ديال شوية لا الوقت؟ تفاهمنا ذكرنا. في شحال ديال الوقت زرب عليك هاد الزربه؟ ملي بديتي كتهضري معاه في انستغرام، شحال ديال الوقت وزرب عليك؟ غنقول لك كانت شي تقريبا شي 6 شهور. كل 6 شهور عاد جا للدار يمكن تقريبا. المهم جا، صافي، دفعنا ورقاتنا، كنتسناو l'autorisation تجي باش واش نتزوجوا ولا ما نتزوجوش. صافي، جات من مور 4 شهور. قال لي والو، خصنا نديرو l'acte من مور شهرين. المهم ودارهم هما فينا؟ هو جاب مو، جاب باه؟ مو جاب باه وجاب خوتو. عرفتي يا مايا، ماما ما هضراتش هذاك النهار، ما هضراتش. اما الاب ما نهضرش عليه، هذاك حاله خاصه، السيد في شكل، هو مبلي الاب ديالو، وكان كيعاود عليه باللي المهم اصلا المشاكل عنده ما بين باهم مشاكل كثار. المهم ومع ذلك ديك السيدة قبلتوا به؟ نعم. ومع ذلك قبلتوا به؟ وحنا كنا كنشوفوه هو، فهمتي، كان ظريف وكان تعامل زوين، فهمتي، وزعما قال صراحة من الاول قلت راه زعما وشنو الذنب ديالو الا كان عندهم مشاكل مع والديه، عندهم مشاكل. فكرتيني في ايام، فكرتيني في ايام. ماشي حيت هو والديه خايبين حتى هو غيكون خايب. بصح هادشي اللي اكتشفت من بعد، هادشي اللي اكتشفت من بعد. المهم درنا l'acte في شهر 7 اللي فات. بلاتي، donc في عام، بلاتي، خطبك دازت 4 شهور، اها، شحال باش درتو l'acte؟ دازت 4 شهور، خرجت لنا l'autorisation من مور شهرين، قولي 6 شهور اخرى درنا l'acte. وهو ونزيدك هو مازال ما سالاش stage ديالو، يعني حنا مازال ما عارفين حتى اين مدينة غادي نستقروا فيها، يعني باقي ما موجود حتى شي الغلط حاجة. من الوالدين. نعاود نرجع للوالدين، الغلط من الوالدين. بصح والله الا بصح. الغلط في parents. المهم صافي، المهم دازت، دوزنا l'acte، من درنا l'acte من مور شي ايام داروا هما واحد النهار، قالت لك لا، قالت لك ضروري خصنا نعرضوا على العائلة ديالنا ونديروا حفيله، ماشي المهم حفيله في الدار ديالهم. تعرض على عماتو وخوالاتو، فهمتي، زعما باش يشوفوا العروسة وهادي وهادي وهادي. وانا صراحة ما كنتش، المهم كنت في الاول ما كنتش بغيت. المهم درنا هذيك الحفيله ديال زعما بلي تزوجنا وهادي. ايوا لا لا، من تما ونقول لك من النهار اللي درنا l'acte، داك السيد تسيف عليا ولا واحد اخر، داك الملاك الزوين الظريف اللي تعامله زوين وكيتهلا، انا مقابلني غير انا وكيهضر معايا H24، تبدل، ما فهمتش علاش. ايوا لا، باش كملناها وجملناها هو ال vaginisme. ما قدرناش نديرو علاقة جنسية كامله، ما لدرجة انه طاح لي الشك في راسي، كنقول او كيفاش، علاش انا ما كنحس بحتى شي حاجة من جهة هذا السيد، علاش انا ما كنحسش براسي فرحانه، انا كنسمع باللي الحلويات زوينين، شي حاجة اللي زوينه، وانا ما عنديش expérience. عرفتي دابا كنرجع للهضره اللي قلت لكم قبيله، donc انت inconsciemment tu sais que ça va pas، ton corps ما بغاش يعطيك، ton corps ما بغاش، ما بغاش، حيت inconsciemment انت ما مقتنعاش. وا c'est vrai، ما بغاش وما بغاش، عرفتي، ما كنقدرش وما كنقدرش حتى نتكونسونطرا. مثلا le corps ديالنا est un، الجسم ديالنا واحد la machine عجيبه، شي من le cerveau حتى لصبعك الكبير il y a un monde، وعاد la connexion ما بين روحك والجسد ديالك c'est un autre monde. وتخيلي انت ton corps sait، ton âme sait، واخا انت بال conscience الحقيرة ديالك صادمه، فهمتي، مكسيريه غاده، ولكن quelque chose de plus fort et de plus grand n'accepte pas، فهمتي، c'est au-delà de هاد la conscience ديال العقل ديالك، la conscience الحقيره، c'est au-delà de ça. شوفي سبحان الله، ما بغاش، ما ايوا كملي. ايوا لا، المهم ما كناش ساكنين مع بعضياتنا، كان كل واحد في دارهم. فين كيجي عندك؟ في دار باك؟ لا، حنا كنا سافرنا واحد، المهم كنا سافرنا واحد تقريبا 10 ايام وجينا، ومرة مرة كيجي عندنا للدار، مرة انا كنمشي لدارهم، كندوز مثلا مع week-end، كنمشيو كنخرجوا كندورو، فهمتي. المهم صراحة ديك الفترة كانت كلها مشاكل، السيد ولا السيد عصبي لواحد الدرجة ما يمكنش. تخيلي معايا يقدر مثلا نتناقشوا على شي حاجة بسيطه، يبدا يغوت عليا في الزنقة قدام الناس في وسط السوق. داك السيد منين جاي؟ داك السيد منين جاي؟ جاي من عائلة مصدومه، جاي من اب مبلي، من ام ما عندها الشخصيه. اش كنتي كتنتظري؟ انا ما سمعتكش مزيان، شنو قلتي؟ قلت لك السيد جاي من واحد الاسرة الاب مبلي مسلسع والام ما عندها شخصيه. انت ما عارفاش داك السيد التسطيه اللي كابر فيها، donc c'est normal. وراه كتشوفي فاش كان كيمشي مثلا، هو تيكون خدام وتنكون انا جالسة مع ماما وخوتو، كيبقاو يقولوا لي وراه هو مريض، وراه هو كبر واحد دز من واحد الفترة اللي صعيبه، وهو كان واحد الوقيته هو الاب ديالو كان قريب ليه فاش كان باقي صغير، واحد الوقيته باه ما بقاش كيتسوق ليهم كاملين وهو مرض. هادشي اللي كانوا كيقولوا لي عائلته ماشي هو. وانا كنقول علاش هما كيقولوا وراه السي، عرفتي، ماما راه حطات لي كاع الدواسه ديال ولادها وديال عائلتهم من الكبير للصغير، رغم انني ما دوزتش معاهم حتى شي فترة اللي طويله، راه حطات لي دواساهم كاملين. وانا كنقول علاش كتبقى كتقول لي هاد الهضره؟ واحد النهار جداتو كنا عندهم انا وماما جالسين مغديين عندها، وهي تقول لنا عرفتي دوك البيبان اللي مهرسين في الدار راه فلان هو اللي هرسهم. وهي تقول لها ماما ما علمتوناش بكري، ما قلتوهاش لينا بكري، فهمتي، دابا فات الوقت صافي، وقلبناها ضحك. وشنو دار في هذيك اللحظه؟ قال لنا اجيو ترتاحوا في الدار الفوق باش ماما ترتاح تك شوية على خاطرها، هو راه حيت جدها ما حملهاش دارت هكاك، وبحال حنا قلتي بعدنا باش يهضر معايا يقول لي علاش قلتي ديك الهضرة قدامه، فهمتي. المهم كيف ما قلت لك العصبية وكيجبد معايا صداع على والو، على والو. تخيلي معايا غادي يسافر، عنده واحد stage ديال فيه شهرين وغادي يسافر برا المدينه، وعاد جا هو يكري الدار. وهو شنو طرا؟ ماشي انا مو اللي بروبوزاتها عليه، حيت هذيك الدار ديال واحد الفرد من العائلة ديالهم، وهي شافتها حماقت عليها، قالت لك لا والو هاد الدار هي اللي غتكري، واخا هو ما قادش على الثمن ديالها وصافي. المهم قالت لينا والو الدار، قلت لها ودي انا خليت، ودابا انا الدار غادي نسكن فيها بوحدي، انت اصلا ما كاينش هنا، ما عرفناش واش غتكون في هذه المدينة ولا لا، سير ترجع، وخصوصا انت مزير دابا ماديا. المهم السيد محيح لا وانت دايرة وانت اللي فاعله وانت اللي طارقه، وهذا ال système اللي داخله معايا به راه غتبدليه ولا ما غاديش يبقى من هذا الشيء حتى شي حاجة، وانت دايرة. وانا كنقول لك كنعطيه غير رايي في شي حاجة، رايي عادي، راي عادي، بحال مثلا قلت ليه غير واش داك فلان عنده ال troisième عنده ال première، ناخذ ال première احسن من ال troisième، عرفتي الدرون وهذه. يقول لي انت دايرة وانت فاعله وانت طارقه وانت فيك الفشوش واش خصك تسيق لهم. ويلي راه انا عطيت غير رايي، انا غير سولتك واش كاينه هذه وهذه، كانت هذه احسن هذه، normalement راه انا اللي خصني نمشي، راه انا مراتك، انا اللي خصني نختار. علاش هاد الحيحه كاملة؟ انا شدتني crise، مشيت للسبيطار، مرضت، ما فهمتش، كنقول علاش هاد السيد كيبدا يغوت عليا وانا كنعطي غير رايي في شي حوايج اللي خصني نعطي فيهم الراي ديالي. حيت كيهرس البيبان، حيت خلات السيدة راضع الغديد ملي كان صغير، كان راضع الغديد. شي حاجة بزاف. المهم صافي انا داك النهار مرضت صافي، ما حيت بلاتي واحد ال plan نسيت ما عاودتوش ليك. هذا واعر. واحد النهار طراو بيناتنا شي مشاكل عاديه، وهو حيت عصبي دخل معايا جرى عليا من دارهم. دابا قال من لي الاول الرحيل باين عوج، من الاول الرحيل في الهوندا عوج bien sûr. في العقبة الاولى ولا في ال virage الاول غيتقلب كلشي، c'est normal. دابا هو حس بماما، حست بلي بيناتنا شي مشكل، وكنا جالسين انا وياها وجا دخل علينا وشاف، حس كيسحاب لي واش كنتعاودوا، فهمتي. هو صيفط لي message، نزل لبيتو وصيفط لي message قال لي فلانه نزلي عندي لبيتي. نزلت عنده كيقول لي غتمشي لداركم دابا بحال هكا، يديك فلان. شكون اللي داني؟ خوه. هو بقى في الدار وما خدامش، وحنا يلاه جينا من البحر. ايوا يا لاله مشيت المهم مشيت غادا وهز حوايجي وغادا لدارنا على وعدي وسيدي، مع ديمارينا بالطوموبيل ويقول لي، ويقول قال مع قال بسلامه، انا ما جاوبتوش، وهو صيفط لي message ويقول لي هذه اخر مرة باقي تجي عندنا واخر مرة باقي نجي عندكم. برهوش مسطي حمار كبير. علاش اشنو كيسحاب لي؟ واش حنا كنلعبوا؟ واش حنا مصاحبين؟ هادشي ما كانش كيديرو قبل الزواج نهائيا. السيد عرفتي علاش كتنافسوا كيقول لي سؤال، علاش كيسحاب لكم المسطيين كيبانوا في الاول؟ بغيت نعرف علاش كتقولوا هاد الجملة ديال ما كانش معايا هكا قبل الزواج. علاش كاين شي واحد كيبين الحقيقة ديالو قبل الزواج؟ علاش كتصدموا؟ ما كانش بان ليا هادشي. انا ما كنتش عليك صراحه. ملي كطولي معاه في الخطوبة وبدي تجربيه تقدر تعيقي، ولكن الزبل فين الشر على الله يزرب على راسك. oui c'est vrai الصراحه. قلت لك المهم مشيت ويقول لي، قال لي ما تبقيش تجي عندنا، ما بقاش نجي عندكم. صافي انا شنو درت؟ عرفتي تخيلي دابا هو غلط وانا عارفه غلط، ولكن محطوطة في واحد الموقف ديال كيفاش انا يلاه مزوجه وتنعيش هاد المشاكل. شنو غنقول للدار؟ واش نقول لهم هادشي اللي طرا؟ واش نعاود لهم بلي راه ما يمكنش؟ هما راه كيحماقوا عليه، كيسحاب لهم بلي راه ملاك فوق الارض بالتعامل اللي كيتعامل معاهم، بالتعامل اللي كيتعامل معايا قدامهم. اويلي اش غادي ندير؟ ما حملتش كنقول لهم عباد الله انا اش غنقول لهم. المهم جيت ديك اليومين ما هضرش معايا فيها، حتى من بعد هو يجي جا عندنا للدار وجا كيلومني، هضر مع ماما وقال ليها انا كندير ليها وانا كنفعل ليها وهي كتجبد الصداع والمشاكل وهي فيها الصداع وفيها المشاكل. ويلي اش كيخربق هذا؟ وشنو الغلط اللي درت؟ انني ذاك النهار ما جيتش دافعت على راسي، كنت غير كنسمعهم، ما كنتش جالسة معاهم وما دافعتش على راسي. قلت شوفي بلا ما تزيدي صافي غير يتفك هذا المشكل. ما حملتش داك الموقف اللي كنت محطوطة فيه. المهم صافي من مورا هادشي جا داك المشكل ديال الدار اللي تناقشنا عليه وبسبب وصلت للسبيطار. هذاك النهار شنو دار؟ هو جلس كيسرح ليا الهضرة والسم السم السم، تصيفطني للسبيطار. وهو خرج مع صاحبو وصحابو، خرج معاهم كيتبحر هو وياهم ودوز معاهم la journée كاملة، وما جات حتى 5 د العشية ويجي ويقول لي، جا لعندي ويقول لي عرفتي انا ملي ساق هادشي ساق الخبار انني مريضه وجا انا النهار كامل وانا خدام وعييت ما يمكنش، عرفتي الغدا ما تغديتش، انا اصلا حنا معكنا في السبيطار ما دايرين لا غدا لا والو. وجدت ماما واحد العيبه خفيفة هكا، جلسنا كلينا مجموعين وجا كيعتذر، انا ما بقيتش غنقول لك هاد الهضرة، ما بقيتش غادي. قلت له ودي انت راه كنتي كتهددني بالطلاق، واش هاد المشاكل كيستاهلوا هادشي كامل؟ واش انا غير وقت ما نهضر تقول لي تبدل هاد ال système هادشي كامل ما غيبقى منه حتى شي حاجة. المهم السيد جلس كيمثل عليا وانا كنت في الخدمة وانا عيان وهادي ويقول لي عافاك واش تقدري تشدي ليا واحد ال détail ما قلتوش، c'est que صاحبتي غتزوج بواحد صاحبو، قال لي واش ممكن تشدي عند صاحبتك واحد 2000 درهم محتاجها على قبل باش، حيت مول الدار طالب ليا خصني نخلص ليه شهرين وانا دابا مزير، عافاك ما تقوليش لماماك. قلت لي صافي واخا انا نقول لها. تخيلي انا ما عمرني في حياتي سلفت عندها، في حياتي عمرني سلفت عند ديك 2000 درهم. قلت لها فلانه راه شنو كاين، راه بغا فلان الفلوس ديك 2000 درهم. قالت لي OK عندي غنعطيها لك. صافي داكشي اللي طرا. هو مشى شنو قال لي؟ قال لي انا راني خدام بالليل، وداك فلان داك صاحبو اللي خرج دوز معاه النهار كامل قال لي راه يلاه جاي، هو كيف مدينة اخرى، قال لي يلاه جاي وما عرفتش شنو غادي ندير معاه وديرونجيت اوف انا خدام كيفاش غادي ندير، كيفاش غادي زعما نتهنى منه. هما عوالين يخرجوا بالليل وعوالين ما مصايبين ال programme ديال النهار ديالهم. ومشى حتى واحد الوقيته ويصيفط لي ويقول لي حبيبه انا راه ما بقيناش خدامين، راه الشاف صونا لينا وقال لنا صافي راه ما كاينلاش تجيو، راه ما كايناش خدامين. قلت له مزيان. قال لي راه فلان راه باقي جاي عندي، راه غادي نخرجوا معاه ندورو مسكين شوية يشوف المدينة وهادي. قلت له صافي مزيان. ايوا صافي. المهم دازت الوقت، شفتو كثر مع داك السيد واحد 3 ايام هو تيخرجوا من مزاديه، هو ماشي من ديك الفترة اللي كنت كنعرفو فيها، ما تيخرجش مع الصحاب، ما كيعمر قهاوي، ما تيعمر حتى شي بلاصة. المهم مشينا للدار اللي كرا، وانا كانت فيا les règles وكنتقطع بالوجع. مشيت للدار كنسيقها بشوية بشوية، كتجي ماما كتعاوني مسكينه كل نهار كتجي كتعاوني شوية. ايوا السيد بقات ليه واحد 4 ايام غيسافر. السيد كنحس به ماشي هو هذاك معايا في الدار، ما عندي شكل، عيني كيهضر معايا وكيقول لي الهضرة زوينة وداك الشيء، ولكن عيني كنحس بيه بلي كيمثل عليا او هذا مالو اش كاين. وكنجي عنده كنقول ليه فلان عافاك واش كاين شي مشكل، الا كاين شي مشكل شرح لي، راه كنحس بك في الشكل، راه والله راني راه دماغي غير كنحس براسي غنتسطى، راه ما قادراش نفهم واش كاين شي مشكل. الا كنت درت لك شي حاجة بلا ما نقصد قوليها ليا نهضروا شنو كاين. يقول لي لا راه غير كيبان لك، غير كيتهيأ ليك، انت غير كيسحاب لك، واخا ماشي مشكل. كنبقى ساكته صافي. اشنو كنرد البال، السيد ولا كيدخل الدوش كيدخل مع التليفون او ناري صافي كيهفت في التليفون مع صاحبه صافي. دابا السيد اشنو طرا دابا هو، لا ماشي داكشي اللي فكرتي فيه، انا نقول لك اشنو طرا دابا. هو خافني مع كنهز ليه التليفون، انا عارفه الكود كنت كنهز التليفون عادي. هو داك النهار اللي خرجوا كاتب عليا فاش كنت انا مريضه كاينين تصاور، هو خافني نشوفهم، ولا التليفون ملصقو في يديه، في الكوزينة هزو، في البيت هزو، حدا ديما حدا عيني، في الدوش كيدخل تما. طاح ليا الشك او كيفاش هذا مدخل معاه التليفون للدوش، ما يمكنش. هو كان كيجي عندنا للدار تيخلي التليفون في قنت وهو في قنت، يعني طاح ليا الشك صافي. المهم ما قلبتش التليفون، ولكن دايرة في بالي ديال غير يطيح بين يديا غنهزو حيت شكيت فيه. دازت واحد اليومين بحال قلتي، كان نهار الحد، جا هذاك صاحبو اللي غيتزوج صاحبتي، جا هو وياها، وكانوا عندنا والديا في الدار، جاو يتغداو عندنا. بابا كان اول مرة غادي يجي يشوف الدار. تخيلي معايا مسلف لصاحبو باليزتي، مسلف السيد باليزتي. قلت ليه ما هضرتش، قلت ليه OK ماشي مشكل صافي. وواحد الحاجة هو فيه كيبغي يبان من نهار اللي حطينا رجلينا في الدار. النهار الاول كيقول لي عيطي لصاحبتك تشوف الدار، كنقول ليه انا راه جيت باش نرتاح، بلاتي نجلس انا بعدا نرتاح ونشوف شنو غادي ندير، وديك الساعة الا كنت غنعيط لشي حد نعيط ليه من بعد. يقول لي لا وعيطي ليها وقول ليها تجي ولا عيط، لصقني عليهم لصقني. المهم كل مرة كيطرا plan، كل مرة كيطرا plan. المهم اخر plan شنو طرا، كان بحال قلتي نهار الحد جاو داو الباليزه، كانوا عندنا والديا مشاو. نهار الاثنين هو في الليل غيسافر صافي غيمشي ديك المدة. نهار الاثنين ولا الحد بالليل جاتو خدمة بالليل، خرج مشى خدام. كتهضر معايا صاحبتي appel vidéo، كنهضروا شي ساعة، وتقول لي داك النهار فلان الفلاني اللي كانوا خارجين كانوا في البحر. قلت لها بلاتي عليا كيفاش كانوا في البحر، شكون هادو اللي كانوا في البحر؟ قالت لي فلان وفلان وفلان. قلت لها كيفاش كانوا في البحر؟ قلت لها لا راه كان خدام هذاك النهار. هو كتقول لي لا راه كانوا في البحر وهاد التصويره وراه، وهي قال ليها داك السيد اللي معاها قال لها ما تقوليهاش ليها، فهمتي يعني. وهي كتهضر طبقات ليها بحال هكا وقالتها صافي. وانا تما تعصبت، كيفاش هاد السيد كيكذب عليا وكيمثل عليا وانا داك النهار كنت مريضه، وشنو درت الغلط اللي كتنصحي كاع البنات ما يديروش، هي المواجهة. تسنيتو حتى جا من الخدمة، جا دخل معايا 2 الليل، لقاني فايقه، قال لي علاش ما نستيش وهادي؟ قلت له ودي راه غير ما دانيش الناس. كيبدل الحوايج، قلت ليه عافاك فلان بغيت نسولك، عقلتي على نهار فلان فلاني؟ قال لي اه. قلت ليه فاش جيتي وقلتي لي خدام وهادي، انت ما كنتيش خدام، فين كنتي فين كنتي فين كنتي، علاش كذبتي عليا؟ ويقول لي شنو شاف فيا وشداتو الخلعة وجهو صفار، ويقول لي عندك شي preuve؟ قلت ليه اه. ويقول لي قلبتي لي التليفون؟ قلت ليه لا ما قلبتش التليفون، قلت ليه صاحبك اللي صيفط التصويره وشفتها بعيني. ويقول لي اه ومن بعد كذبت عليكم من بعد، اه انا كذاب، يلا تفرقعي تسطاي ديري لي بيتي، فهمتيني؟ ايوا bien sûr كنت تعصبت، بقينا مناقشين انا وياه، بدينا كنتغاوتو صافي. انا نزلت للدار لتحت، بقى هو في الفوق، نزل لعندي وقال لي طلعي تنعسي. المهم طراو بيناتنا تدافعات صافي. المهم اش دار، الغد ليه الصباح مشى للخدمة، هو نعس في الدار التحتانيه وانا نعست في الدار الفوقانيه صافي. المهم الغد ليه مشى للخدمة في البسي كل مرة لون اوتوماتيك، خاص لي حافظ ويسوق ويفيدني facilement، حتى ولا تحرك ويزداد. كيفاش نحيدوا البقع بلا ما تكشف؟ مع تيت تيت اوتوماتيك الوانك ما تكشف، ديما زاز ديما شيك، نتيجة بالخير، قوي على البقع لطيف على الالوان. ورجع مع الوحدة، ما هضرش معايا، ما هضرتش معاه، ما كيدورش بصحتي. هز les valises ديالو حوايجو كاملين مشى لدارهم. السيد ما غيسافر حتى الليل، مشى لدارهم. عرفتي هزيت التليفون جلست كنصيفط لك وكنعاود لك، كنكتب لك في les messages وكنعاود لك هادشي اللي طرا لي. امتى وقع هادشي؟ امتى وقع هادشي؟ هادشي في شهر 10، هاد شهر 10 هذا. المهم جلست كنصيفط لك في les messages وانا قلبي كيضرني، كنقول كيفاش مشى وما قالش لي بسلامه وما حاولش يصلح المشكل، هو اللي كاذب عليا، راه ماشي انا اللي غلطه، مش هو اللي غلط. علاش؟ مع 5 د العشية، مع انا كنسد الباب من الداخل كنسمع الدقان، او شكون جاي عندي الدقان، وشوية كيصوني ليا هو في التليفون. نزلت حليت الباب، طلع ما هضرش، سديت الباب بقيت طالعه بشوية، لقيتو سبقني وصل للبيت ويوقف ويقول لي هذاك الشيطان اللي ساكنك لداخل، وهذاك البساله اللي فيك، وديك البساله راه صافي اليوم تقاد عليك، هزتي حوايجك وخرجي. راه هذه السبه اللي جا كيقول لي بلي راه مول الدار. تشكاو ليه الجيران، قالوا ليه بلي راه سمعنا الغوات ديالهم، خويو ليا داري، فهمتي؟ هذه الكذبة اللي بغى يجري عليا بها من الدار. المهم ويقول لي خرجي عليا وبدا كيغوت، وانا نقول ليه كلمة واحدة اللي قلت ليه شنو كيسحاب لك انا نبقى لاصقه فيك؟ بديت كنجمع حوايجو، كيقول لي حوايجك غير اليوم غادي نصيفطهم لك، غير خرجي. هو باغيني غير نخرج. انا في ذاك الوقت ماما كانت جاية عندي حيت عارفه غيسافر، غادي تبقى معايا دوك الايامات، هي ما فراسها حتى شي حاجة من هادشي. المهم هزيت التليفون ديالي، صيفط لصاحبتي، قلت لها عافاك فلانه اجي، راه ما بغيتش نقول ما ندير حتى شي حاجة، اجي ديني راه شنو طرا شنو طرا شنو طرا من داك المشكل اللي طرا البارح. صافي المهم قالت لي انا جاية وهذا. شوية السيد شفر لي التليفون، هو صاحبو ما قالش لي راه صيفط لفلانه التصويره، سولو قال لي لا ما صيفط لها حتى شي حاجة. المهم هو شك، كيقول لي انت قلبتي لي التليفون وكتقولي، فهمتي؟ جا كيقول لي انت قلبتي التليفون. المهم هز التليفون ديالي شفرو ولقاني بدلت الكود، ويجي عندي قال لي حل لي التليفون، قلت له لا، قلت له ما بغيتش. ويقول لي ايوا صافي ما غتديش، اصلا انا اللي شاري لك. قلت له صافي خذو. صافي بقى كيغوت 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 وسب، بدا كيسب ويقول لي خرجي بيب وهادي. ما كنتش كنتجاوب معاه حيت الصراحة تصدمت واحد الصدمة ما يمكنش كيفاش هاد فلان هذا يجري عليا بهاد الطريقة، وهادشي داكشي اللي طرا ليا ما استوعبتوش، بقيت غير ساكته. جاب الله عندي واحد واتساب business كنت خدامه به، كنخدم في ديك الوقيته، وصيفط لصاحبتي منه حالها في PC، هزيت PC وصيفط لها message، قلت لها فلان راه شنو طرا عافاك اجي عتقيني، راه غادي يقدر يدير فيا شي مصيبة ولا شي حاجة. صافي وصلت بعدا هي قبل من ماما، هو يقول لها، قال لها صاحبتك مريضه، راه شنو كيسحب لها راه صاحبتك مريضه وديروا وفعلوا. جا هو خو بعدا راه ماشي بوحدو، جا هو خو في التحت قدام الطوموبيل، وهو كيغوت وكيطلع وينزل وكيهز ليا حوايجو تيحطهم ليا حدا الباب. انا صافي راه بحال شدني الشلال. صافي كتقول لي صاحبتي ما تخرجيش لي من الدار، قالت لي واش نعيط لها على البوليس؟ قلت لها ودي لا صافي بلاش، قلت لها لا ما كاينلاش. كتقول لي لا ما تخرجيش ليا من الدار، قلت لها لا صافي انا ما يمكنش ليا واحد السيد يدير معايا كنبقى معاه في الدار. صافي المهم هزيت حوايجي وما بغاش يخليني نهز كلشي، والتليفون ما بغاش يردو حتى جات ماما وحشم ورد لها التليفون، بقى مضارب معاه باش يتحل حتى تسد ليه في يديه. صافي المهم مشيت للدار. واحد الحاجة بقى خو كيقول ما فاهمينش خصهم يطلقوا، لا هادشي ماشي بزاف، علاش تغوت عليه، شنو كاع دار، يكرر غير مع صحابو. وهاد خو هذا اقسم بالله الا نهار اللي قال لي ما عمرك تجي لعندنا، ما عمري يجي لعندكم، قلت ليه شوف خوك شنو صيفط لي واش منيتو، ويقول لي ما تديهاش فيه. قال لي راه اقسم بالله كون ما كانش فلان خويا ما كانت تكون بيني وبينه حتى شي علاقة بسبب هذاك الانفعال ديالو وداك الاعصاب اللي فيه، حيت راه كيزيد فيه بزاف. هو عارف خويا عصبي وعارف وجلاخه وعارف كلشي، وجاي كتقول هي اللي دايرة وهي اللي فاعله وكيبقى غير مع صحابو، كيبقى خوه بصح. c'est vrai بصح كيبقى خوه. المهم صافي انا جيت للدار، ولكن عرفتي حسيت براسي بحال قلتي صافي عرفت صافي بلي حنا صافي سالينا، ما كنتش مقهوره بحال قبل فاش كنت كنقول ناري ما جاش سلم عليا، لا علاش مشاو وما فكش معايا المشكل. جيت مصدومة وجالسه في الدار. اشنو دار الغد لي؟ بلوكيتو من les réseaux sociaux كاملين. كيصوني لي الغد ليه من واحد النمرة واحدة اخرى في التليفون، لقاني خارجه، قال لي فلان علاش بلوكيتيني؟ قلت ليه ياك جريتي عليا من الدار، شنو بغيتيني، شنو فاش غادي نهضروا، علاش نخليك انا باقي، فاش غندويو؟ ويقول لي، قال لي دابا شنو غادي نديرو في الاجراءات؟ قلت ليه اللي بغيتي نديروها نديروها. وواحد ال détail واحد اخر ما قلتوش لك غتشيري عليا به، هو انني الصداق ديالي ما شديتوش كامل، وشاهدوا على راسي عند العدول انني شاداه. صافي المهم شحال كان في الصداق؟ شحال كان في الصداق؟ 10000 درهم. وما شديتهاش؟ لا ما شديتهاش، حيت قال لي في ذاك الوقت قال لي comme quoi زعما راه مزير وهادي، ولكن صافي ماشي مشكل، تحل زعما المشاكل المادية ديالك وديك الساعة تعطيه ليا. واحد 2000 درهم. لا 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 يوريك شنو دار ليا مازال بسبب هذوك الفلوس اللي انا تسلفت ليه. المهم واحد ال plan ديك السفرة اللي كنا قلت لك سافرنا في الاول، عرفتي خدا les cadeaux للتريكتو كاملة من كبيرهم لصغيرهم، وانا جاني داكشي في شكل كيفاش مسافر السيد مع مراتو وهو تيفكر ليا في عائلته وخدا لجداواتو وانت ما واخداش الصداق. وانا ما واخداش الصداق. كنقول هذا السيد هذا العيب من والديك، شوفي العيب من les parents ديالك، les parents ديالك. نقول لك هما ما كانش في راسهم هذا ال plan درتو انا وياه، وما فاش سمعوني قلت عند العدول هذاك ال plan. ما قالتش لك فين هي بنيتي 10000 درهم؟ قالتها لي، قالت لي واش انت شديتي شي فلوس؟ قلت لها لا. قالت لي وعلاش؟ قالت لي لا ما كانش عليك ديري بحال هكا. قلت لها ولا راه عرفتي هو راه ظريف، راه ما غيفكرنيش وما غيديرش. كتبوا ما مؤخر. المهم قولبت في هادي. المهم ولكن شديتو من بعد. المهم شديتو من بعد اشنو طرا. المهم دازت الايام، انا في ديك الوقيته كان خويا غيتزوج وكنا خصنا نسافروا لواحد المدينة. هادشي طرا ليا من مور سيمانه خصنا نسافروا، وانا راه ما يمكنش حالتي عالم بها غير الله. انت كتطلقي خوك كيتزوج؟ ايوا. Mais عرفتي واحد الحالة راه ما تبغيهاش لعدوك، ما قادراش تفرحي لخوك و même temps ما تقدرش تحزني قدام الناس وما تقدرش تبكي. كنت كنتسنى غير انت نرجع لدارنا باش غير نقول لك اوف، غير نبكي على انا وراسي، غير نجلس نعيش داك الحزن ديالي. المهم صافي مشينا، هضر معايا في ديك الفترة اللي كنا تما ويقول لي فلانه شنو غنديرو دابا؟ قال لي comme quoi زعما نديرو اتفاقي وهذا وهذا. قلت ليه عطيني الحقوق ديالي ونديرو طلاق اتفاقي. قال لي وانا الا عطيتك الحقوق ديالك يعني راه ما بقى لا اتفاقي لا والو. قلت ليه عرفتي شنو، عطيني غير الصداق ديالي، الفلوس اللي كنتسالك، وسير الله يعاوننا ويعاونك. صافي قال لي صافي فلوسك غيوصلك في اقرب وقت وغير كوني هاني، وحتى الفلوس اللي كتسال صاحبتك راه غادي نصيفطهم لك. قلت ليه صافي واخا. صافي من تما غبر، ما كندويو ما حتى شي حاجه. رجعت انا لمدينتي. واحد النهار هو يصيفط ليا ويقول لي بحال المهم جا كيهضر معايا ويقول لي انا راه انا كنبغيك وانا هادي، ولكن ما نقدروش نكملوا انا وياك حيت انت داك النهار صدمتيني. علاش تواجهي معايا وعلاش تقولي لي وعلاش تضربي فيا وعلاش هادي، زعما علاش تجي تقولي لي علاش تكذبي عليا؟ يعني انا اللي ما مزياناش وانا اللي خايبة حيت قلت لي علاش كذبتي عليا. ما كيشوفش راسو هو كذاب. المهم بقى السيد، بقينا هكا هكا، كيقول لي شوفي راه انا وياك impossible باقي نكملوا انا وياك في هذا الزواج. صافي المهم من واحد السيمانة هضرنا عاوتاني، هو صيفط ليا، هضرنا بدا كيغوت عليا في التليفون، هو صيفط ليا 7000 درهم ويقول لي le reste غادي يوصلك قريب. من بعد دازت شي ايام وكيقول لي شوفي راه انا هاد الايامات غادي نجي باش نديرو اتفاقي. صافي انا كنت عوال غندير مع اتفاقي الصراحه، ولكن شنو طرا؟ انا خويا ما كانش موافق، بابا ما كانش موافق، قال لي السيد جا تزوج بك ما اشنو كاع دار لك بالسلامة، ما مكبر بك ما حتى شي حاجة، وغادي يجي يطلقك ما درتي ليه حتى شي حاجة ومبهدلك التبهديله وغتسمحي ليه في الحقوق ديالك؟ لا. المهم كنقول لهم لا، انا بغيت غير نكون مرتاحه، الا خرج غير هذا السيد من حياتي راه غادي نرتاح. المهم مشيت شفت psychologue، هضرت مع مدام ليلى العمراني، هضرت معاها في انستغرام. صراحة ديك الوقت ما كانش عندي فلوس، وهضرت معاها وعرفتها من عندك وقلبت عليها وصيفط ليها وجاوباتني وما بخلتش عليا والله العظيم ديك السيدة ما يمكنش. ومشيت شفت واحد ال psychologue في المدينة اللي انا فيها، دوزت معاه جوج ديال الحصص، عاودت ليه l'histoire وشنو طرا وهادي وهادي. المهم هو قال لي بلي انا sensible، بلي زعما تنتقلق بزاف، وقال لي بلي عندك اخطاء تفكير. المهم ما كملتش معاه صراحة، حيت اولا حيت ما كانوش عندي فلوس، جاوني الحصص غاليين، قلت ماشي مشكل شفت واحد جوج حصص من بعد غادي نعاود نكمل. المهم صافي السيد عوال انه غادي يجي يدير معايا اتفاقي، عائلتي ساقوا الخبار، les cousins وداكشي جاو لعندي قالوا لي لا هادشي ما يمكنش، السيد بهدلك التبهديله كاملة. وشافوا les conversations، شافوا كيفاش كيهضر، شافوا كلشي بعينيهم، يعني كنهضر وانا عندي les preuves، فهمتي؟ قالوا لي لا ما يمكنش، واش انت غادي تسمحي لي ما تسمحيش لي، خلي بغيت يطلقك يطلقك صافي الله يعاون والله يعاون. المهم السيد كيصيفط ليا عندك تنسي نهار فلان فلاني راه غادي نجي، عندك تنسي نهار فلان فلاني راه غادي نجي. صيفط ليا 4000 درهم واحدة اخرى. المهم بقيت كنتسالو 1000 درهم، صيفط لي 11000 درهم وبقات 1000 درهم. المهم والسيد جا، ملي جا سديت عليه التليفون، بقى كيصوني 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 ما كنجاوبش، خليته، قلت له صافي جيتي رجع، كيف ما جيتي تقدر ترجع. صافي مشى رجع لل stage ديالو. صافي انا مشيت درت شكاية في النيابة، عند النيابة العامة، بالطرد وداكشي اللي دار لي داك النهار، داكشي كامل. صافي من بعد هو رفع عليا الدعوة ديال الطلاق الشقاق، وانا رفعت الدعوة ديال النفقة. المهم جاونا استدعاءات في نفس الوقت تقريبا، نكونوا دفعنا الدعوة في نفس الوقت. جاتني غير في الاخر ديال شهر 12. المهم صافي، المهم حنا دابا انا عندي الجلسة نهار 3 هذا اللي جاي، هاد السيمانة اللي داخله ديال الطلاق. وصراحة شدني الخلعة وشدني stress، ما عرفاش داكشي كيفاش كيدوز، ما عرفاش شنو خصني نقول شنو ما خصنيش نقول. المهم صراحة شفت واحد المحامي، المهم هو اللي مكلف، واخا باقي ما دويناش في كاع les détails وداكشي. هو ال plan اللي طرا ليا مع البنت صاحبتي، بغات فلوسها، صيفطات لي، قلت لها ودي صيفط للسيد، قلت لها قولي ليه هو اللي خدا فلوسك وكرا الدار ومشى سكنوا فيها عائلته، هو اللي خدا الفلوس ماشي انا. هضرات معاه ما جاوبهاش، صيفط لي SMS. Non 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 non، انت اللي تسلفتي من عنده. انا ضمنته. انت اللي خديتي الفلوس؟ لا، هي صيفطاتهم بسميتي، هو اللي مشى خداهم، فهمتي؟ انت واش انت اللي قلتي لها الو سلفيني؟ لا، انا ما قلتش لها سلفيني، انا قلت لها la situation ديالي، قلت لها فلانه راه فلان بغى الفلوس، طن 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 طن، اشنو كاين شنو كاين. قالت لي صافي واخا، وهي داك النهار فاش طرا انت اللي داويه معاه، واش هو اللي عيط لها؟ راك انت اللي واخده من عندها الفلوس، انت اللي مسؤولة تردي لها الفلوس. ولكن انا الفلوس ما استفدتش منهم. لا لا، كتخربقي. فهمتي؟ كتخربقي، انت اللي سلفتي الفلوس. انت اللي غتردي. انا اللي هضرت ليه معاها. المهم انا تسلفت الفلوس، انا تسلفت من عندها الفلوس. المهم هو قال لها فلوسك راه تعطيهم لك هي، راه انا عطيتهم ليها، انا فلوسك راه عطيتهم ليها، عطيهم ليها هي تعطيهم لك، داكشي اللي بقى راه بيني وبينها، فهمتي؟ يعني بينك وبين صاحبتك. المهم صافي، هذه هي l'histoire ديالي. نقدر ندفل عليك؟ ادفلي كيف ما بغيتي. المهم هادشي اللي طراو. شاد الخرايوه، شاد باقي عليك الحال الزواج، وباقي عليك الحال د العقل، وباقي عليك مسطي تلاقى بمسطي، لقاك تتي مفروحه ووالديك مفروحين كثار منك. الزواج الملاوطي تيرا بالزراوطي هي هادي. ايوا هادشي اللي كاين. المهم باقي حتونك مسدود ياك؟ اه. ايوا على سلامتك. ايوا ماما. حتونك مسدود راه لاباس. ما لقيت ما نقول لك، حيت من الاول داكشي عيان، ومن الاول داكشي باسل وحاسل، ووالديك باسلين كثر منك، ما دايرين لك شان، ما دايرة راسك شان، ما دايرين لك والديك شان. عندك 24 عام، وشنو غترجعي la fac واش تخرجي؟ اش غديري دابا حياتك؟ لا، ما عندي licence. واش باغا ديري دابا؟ انا دابا كنخدم الصراحة e-commerce. ايوا الله يسهل عليك، مرضتينا. سيري بنيتي سيري. اوف على تعاويد يخ على تجويجه كي دايرة حالتها حاله. والله الا حالتها وياما. ومالك؟ والله. ومالك؟ ما والله الا اش نقول لك ما انا بغيت باك وامك نسول. علاش كنقول لكم باك وماماتكم اصلا ما غير مؤهلين باش يختاروا باك وامك ما مؤهلينش باش يختاروا لك راجل مزيان. حسن عوان، والله الا قالت السيدة حسن عوان، القضاة كيضلوا يطلقوا فيكم نتوما الزواجات الملاوطين. وشو 10,000 درهم ما عطاش لها في الصداق وقال لها قولي عطيتها لك ياك، ومشى وفي les vacances مشى شرا قبيلته، عنده فلوس باش يشري. عرفتي انت مسطيه، انت مسطيه، عرفتي ما يمكنش، ما يمكنش. ايوا الله يفاجئها عليك ويدير لك عقل، وتكون عندك هذه كدرس للحياة، انك ما تعاوديش ديري نفس الاغلاط. ووالديك راه مصرفقين، ما تبقايش تشاوري معايا انا المرة الجاية، ما تبقايش تشاوري مع داركم، صافي؟ داركم ماشي انا باش يتشاوروا معاهم الناس. يلا تهلاي في راسك، merci beaucoup حبيبه. يلا بسلامه وشكرا لك. الله يفاجئ لك، الله يفاجئ لك. امين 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 يا رب.